I'm going to kick this week. I'm kick. I'm going to kick. I'm kick. نقلت إلى منصة اسمها كيك. وقعت مع منصة كيك. كيك يا حبيبي. هي مش كيك اتعملت من فلوس قمار؟ ثانية واحدة، تعالوا بس نفهم الموضوع من أوله. زي ما انتوا طبعا كلكم عارفين على يقين بان الستريمينج ما عادش زي ما اول ما بدأناه، كان هواية، حاجة انت بتحب تعملها، حاجة انت بتستمتع وانت بتعملها، حاجة انت بتحب تشوف رأي الناس في لعبك، تحب تقدم محتوى، تحب تبسط الناس، تحب تبقى انترتينر في الاول. بس بعد كده بتخش في مرحلة من مراحل الشغل، زي ما الستريمر عشان يبقى عنده طاقة ان هو يدي ويقدم محتوى كل يوم، محتوى جديد عن اليوم اللي قبليه، يعمل حاجة مميزة للمتابعين، يبقى عنده افكار، حاجات جديدة كده. بصوا يا جدعان، بداية كده وفتح كلام في الموضوع، انتوا عارفين ان تويتش ما فيهوش عقود، فهو ما بيديكش فلوس على ان انت بتستريم عنده، بس تويتش هو المنصه الام للستريمينج، عشان كده كل الناس بتستريم عنده وقابله ان هي تستريم عنده من غير عقود. هل ده حافز كافي للستريمر؟ لا، الستريمر محتاج ان هو يشوف مشاهدات، الرقم عنده بيزيد، الستريمرز محتاجين يشوفوا فلوس. في تويتش الموضوع ابتدى يتسحب منك واحده واحده، وهم مش فارق معاهم، هم ولا في دماغهم اساسا. ليه ولا في دماغهم؟ تقول لي ليه تويتش مش مهتم عشان هو رقم واحد، ان والله ندي فلوس للستريمر، ان والله نحافظ على مشاهدات الستريمر، ما نعملوش بج فيوز والكلام ده كله. هو تويتش كده بيقتلني، بيموتني بالبطيء. احنا 300 في الشات يا جدعان، كاتب 150. لازم يبقى فيه دافع، الدافع ده ممكن يبقى دافع معنوي، فلوس دافع مهم جدا. الفلوس دي هتحسسك ان اللي انت بتعمله ده شغل، فكده لا عاد فيه فلوس ولا عاد فيه مشاهدات. فانا دلوقتي وصلت لان انا الموضوع ما بقاش مجزي، كان لازم نلاقي حل. I'm going to kick this week. I'm kick. I'm going to kick. I'm kick. نقلت إلى منصة اسمها كيك. وقعت مع منصة كيك. كيك يا حبيبي. هي مش كيك اتعملت من فلوس قمار؟ طبعا طلعت وقلت رأيي في المنصة، مميزاتها بالنسبة لصناع المحتوى ومصادر تمويلها وغيره، وبرضه عشان اخد رأي الناس في الموضوع. بعدها اخدت قرار اني ابدأ ادور على الحقيقة. طبعا في البداية اتهاجمت بشكل كبير جدا من الناس، سواء من الستريمرز او من المتابعين وغيره، بس بدأت ادور واعمل ابحاث عن الموضوع، وكان لازم اكون مركز تماما وانا بصيغ السؤال، واكون واضح وصريح في كل تفصيل هقولها، لان دايما كانت الاجابة بتبقى يا رأي يا فتوى من شيخ، بس صيغة السؤال المطروحة ليه غلط. ازي حضرتك يا شيخ؟ الله يسلمك، الحمد لله. في منصة خاصة بالبثوث المباشرة، المنصة دي أنا عارف إن مصدر فلوسها حرام، ولكن المنصة نفسها المحتوى اللي بيتقدم فيها محتوى ألعاب، ومعروض عليا إن أنا أشتغل في المنصة دي بمقابل مادي. هل لو أنا اشتغلت معاهم مع العلم إن أنا عارف إن مصدر فلوس المنصة دي قايم على مواقع قمار، هل ده يخلي فلوسي أنا أو راتبي أو الأجر اللي أنا هاخده حلال ولا حرام؟ هو زي ما قلت لحضرتك والله، هو حضرتك بس بتكتب التفاصيل اللي حضرتك قلتها لي دي، او لو في تفاصيل اكتر تكتبها في ورقه وتيجي تشرفنا وغير. هم يا اما في اللجنه المعنيه بيشوفوا الورقه او يتعاملوا مع حضرتك مباشره. طيب خلاص ماشي، شكرا جدا يا شيخ. شكرا لك، ربنا ييسر لك الخير ان شاء الله. لقيت ان ما كانش قدامي غير ان انا ابدا اكتب السؤال قدام الناس من غير ما انسى اي حاجه، واروح لدار الافتاء اسالهم بنفسي. كتابه الرساله طبعا ما كانش امر سهل اطلاقا، لانه كان لازم كل كلمه وكل معلومه تبقى مدروسه بشكل كويس جدا. دخلت على النت وقعدت ادور في كل مكان وكل مصدر، اي معلومه هنا مهما كانت صغيره ممكن تفيدني، لحد ما لقيت الفيديو ده. حياك الله طارق، تقدر توضح لنا هذه الاشياء يعني باختصار؟ اكيد. منصه كيك، مش هلا انا شفت السوشيال ميديا بيحكوا انه كيك مبنيه على ستيك، بس هذا الحكي ابدا ما هو صحيح. ستيك مش فولي فاندد لكيك. كيك في لها اكثر من فند، في لها 2 اونرز، ستيك في لها 3 اونرز. واحد من الاونرز تاعون ستيك هو اللي عامل كيك، والاثنين الستيك اونرز كيك اونرز كل واحد منهم عنده بزنس مختلف عن الثاني. ايدي هو السي او، هو ماسك البروجكت، وشريكه هو الفند اللي بيعمل له فاندنج مع ايدي، يعني الاثنين بيعملوا مع بعض فاندنج للبروجكت. وزي ما انت شايف البروجكت بيجي عليه فاندنج من طرفين. ايدي عنده الفا روميو اذا بتعرفها، سياره الاف 1 فورمولا 1 إيه؟ هذا هو المالك تاعها. وعنده ستيك وعنده كيك وعنده انفستمنت مكان ثاني، يعني باشياء ثانيه متنوعه، ونفس الشيء بيرجع لشريكه اللي هو معه.
وبس عشان نغطي عن موضوع ستيك انه هي الفولي فاندد لكيك، هذا الحكي مو صحيح. ستيك 30% فاندنج كيك، الباقي بيجي من ألفا روميو فورمولا 1 ومن شركات ثانية لإلهم تابعة لإلهم، فهم مش معتمدين على ستيك انه تعمل فند لكيك. بس هي فكرة كيك ما انعملت عشان الناس تلعب ستيك، هي انعملت عشان في عندك اونر بحب الجيمز وعندك اونر صغير بالعمر بفهم الجيمز، وهم حبوا يعملوا فكرة جديدة ويحطوا انفستمنت فيها للسبورتهم نعطيهم 100% من ارباحهم، انه خلص هاي البلاتفورم هي رح تكون ابدية. اللي بيتكلم ده هو المتحدث الرسمي او المسؤول الرسمي عن قسم الشرق الاوسط في منصة كيك. طب هل المعلومة دي كفاية؟ لا لسه، كان لازم اتاكد واجمع كل المعلومات الكافيه لتوضيح كل الجوانب بخصوص الموضوع ده، لدرجه اني دخلت استريم واحد من ملاك المنصه اصلا وقعدت اكتب له نفس السؤال كذا مره وادعي يا رب يشوف رسالتي، واخيرا شافها. Eddie, is Kick fully funded by Stake? No. Kick and Stake are separate companies with separate fundings, but there certainly is an overlap in shareholders. وبكده المعلومة اللي كانت ناقصة من الرسالة بقت موجودة. رحت طالع ستريم عشان نكتب أنا والمتابعين صيغة السؤال بشكل واضح ومفهوم، ودي كانت آخر حاجة وصلنا لها. السلام عليكم، أنا صانع محتوى ترفيهي بصفة عامة ولكن للألعاب الإلكترونية بصفة خاصة. أقوم بعمل بثوث مباشرة أمام مئات المشاهدين على منصة للبثوث المباشرة تدعى تويتش، والتي تعتبر من أكبر المنصات عالمياً إن لم تكن الأكبر في مجال البثوث المباشرة الخاصة بالألعاب الإلكترونية. ويعتبر هذا مصدر دخلي الوحيد حالياً، وتأتيني الأموال عن طريق تبرعات المشاهدين من خلال المنصة والدعاية الخارجية من الشركات لكوني شخص ذو تأثير في هذه المجالات. ولكن في الآونة الأخيرة حدثت بعض التغييرات في المنصة التي أثرت سلباً على الجانب المادي والمعنوي، وتوفرت لي فرصة أخرى في منصة بثوث مباشرة تم افتتاحها العام الماضي تدعى كيك. تحظى منصة كيك بشعبية متزايدة كمنصة للبث المباشر، على الرغم من أن بعض الأقاويل تشير إلى أن منصة كيك قد تم إنشاؤها لدعم لعبة القمار للأشخاص الذين كانوا يلعبونها على منصة تويتش التي سبق ذكرها، وتم حظرهم بسبب قرار جديد فيها بعدم السماح في بث ألعاب القمار عليها، إلى أن هذه المعلومات غير مؤكدة ولا يوجد دليل موثوق يدعم ذلك، ولكن وجب ذكرها لبيان حيثيات قراري ومساعدتكم لتوضيح جميع جوانب السؤال. ولكن المعروف أن أحد مؤسسي المنصة يعتبر أيضا مؤسس موقع القمار واسمه إيدي. ولكن بعد البحث والوصول إلى بعض المسؤولين في داخل المنصة تم إبلاغي من المسؤول عن قسم الشرق الأوسط في المنصة أن نسبة تمويل موقع القمار لهذه المنصة هو 30%، والبقية من شركات سيارات وسباقات وشركات أخرى تابعة لها. وأيضا بعد عدة محاولات للوصول للمؤسس الذي يملك الموقع الخاص بالقمار ويملك منصة البثوث المباشرة إيدي، سألته هل منصة كيك مملوكة بالكامل من شركة ستيك للقمار؟ وكانت الإجابة كالآتي: لا، شركة ستيك للقمار ومنصة كيك للبثوث المباشرة شركتان منفصلتان عن بعضهما البعض، ويملكان تمويلات منفصلة، ولكن هناك بالتأكيد تداخل بين المساهمين، وذلك يضعنا في تخوف باحتمالية وجود رأس مال مختلط لهذه المنصة. والجدير أيضا بالذكر أن فكرة إنشاء منصة كيك كانت موجودة قبل حظر بعض أنواع المحتوى على منصة تويتش. هل عملي كصانع محتوى ترفيهي خاص بالألعاب الإلكترونية بعيدا كل البعد عن ألعاب القمار أو حتى الترويج لها في هذه المنصة يجعل الأموال التي أكسبها من هناك حلال أم حرام؟ وبكده ما عادش فاضل غير آخر خطوة، المشوار. أنا حاليا نزلت متحرك أهو، هروح إن شاء الله دار الإفتاء نسأل الموضوع اللي إحنا كنا بنتناقش فيه الفترة اللي فاتت يعني، ومعايا السؤال لسه عاملينه مع بعض في الستريم. أنا عارف أنت بتشوف الفيديو متأخر يعني، بس هو اليوم اللي أنا نزلت فيه ده كنت لايف قبلها على طول، فنروح هناك وإن شاء الله يعني إيه ناخد الإجابة اللي تنهي بقى الموضوع بتاع الدراما اللي حصلها اليومين اللي فاتوا. طبعا لأن التسجيل الصوتي كان ممنوع هناك، بس مش مشكلة لأني كده ما خدتش منهم إجابة. بعد ما دخلت للشيخ وابتديت اتكلم في الموضوع قال لي انا ما اقدرش افيدك، الكلام ده في دار الافتاء، قال انا ما اقدرش افيدك، روح مجمع البحوث الاسلاميه اسال هناك، هم هيبقوا مطلعين اكتر على الحاله بتاعتك يعني. واخيرا وصلت مجمع البحوث الاسلاميه وعرضت عليهم السؤال بكل تفاصيله، واستاذنت الشيخ اني اسجل اجابته، والحمد لله وافق، وده كان الرد النهائي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بخصوص منصة الألعاب الإلكترونية كيك وغيرها، الأمر فيما يتعلق بالحل أو الحرمة، المعاملات ديت يا إخواننا معاملات مستحدثة، يعني معاملات جديدة ما كانتش موجودة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم ولا الفقهاء. فاحنا لما بنيجي ننظر ليها من ناحية الحكم الشرعي بنحط في ذهننا كده عدة أمور. أول حاجة المنصات ديت اللي بيعملها ناس غير مسلمين، ومعنى أنهم ناس غير مسلمين يعني هم أصلا غير ملتزمين بأحكام الشريعة الإسلامية، وإحنا طبيعي ما نقدرش نلزمهم ولا نجبرهم بأنهم يلتزموا أحكام الشريعة الإسلامية طالما هم مش مؤمنين بيها. فأنا بيبقى قدامي حل من الاتنين، إما إن أنا أمتنع أصلا ما أتدخلش في الأمر ده خالص من الأول، سواء كانوا بيعملوا حلال أو بيعملوا حرام، لا أنا أبعد طالما المنصات ديت شيء ناس مش مسلمين اللي عاملينه. طالما أنا انخرطت فيهم، وده أمر لازم النهاردة كلنا بندخل في التطبيقات اللي بيعملها ناس غير مسلمين، كلنا بندخل على اليوتيوب، كلنا بندخل على الفيسبوك، كلنا بندخل على المواقع دي كلها، بعضها بتدي نسب مشاهدة وبعضها ما بتديش، ده مش شغلتي، بس قصد أقول إن إحنا بقى النهاردة أمر ضروري ولازم إنه ناس كتيرة بتشترك في مثل هذه الأمور. طيب أنا الواجب عليا إيه؟ الواجب عليا إن أنا ما أتعداش أمر الشريعة الإسلامية في أي شيء أنا بعمله. فيلزم أي واحد صاحب قناة، واحد بيعمل برنامج معين، إن هو نفسه يلتزم بالشريعة الإسلامية طالما هو مسلم، بغض النظر المنصة أو الإطار العام بيلتزم بيه أو ما بيلتزمش بيه. طالما أنا بخاصتي بلتزم بيه، ما بطلعش مثلا على صور عارية، ما بدخلش في أمور تتعلق بالقمار، ما بعملش أي شيء يخالف الشرع، يبقى خلاص أنا الأمر بالنسبة لي صحيح وسليم ومفيهوش أي مشكلة خالص. طيب الدخل اللي هو هيدخل لي من المنصة دي أو من القناة دي أو مما شابه، الدخل ده ممكن أصلا اللي هيديني الدخل ده إنسان نفسه يعني ممكن يكون معاملته فيها شيء حرام. واحد بيبيع سلاح وعامل منصة، أموال السلاح حرام. واحد بيبيع خمور وعامل منصة، هل أنا أتكلف إن أنا أبحث عن دخل الشخص ده هل هو من حلال ولا من حرام وأخده ولا لأ؟ والله إذا كنت هتتكلف وعايز نفسك تبعد بعيد عن الشبهة، يبقى خلاص إذا لقيت فيه شك ابعد عنه. طب الأصل لا، أنت طالما بتصنع محتوى والمحتوى ده ما يخالفش الشرع وبتاخد مقابل على المحتوى ده، ما تنظرش بعد كده، لأنه الأكيد إن الشخص اللي قصاد منك ده مش بيلتزم بالشريعة الإسلامية لأنه مش مؤمن بها كدين. فما تتكلفوش محال، والأمر إن شاء الله فيه سعة وما فيهوش أي مشاكل خالص. وإن كان طبعا الأولى الخروج من الإشكاليات دي كلها، وإلا فالأمر فيه سعة. ما تشكوش على أنفسكم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا سواء السبيل. وفقكم الله تعالى. شكرا شيخ. الو بس انت فين؟ انا في البيت. ايه ده مش نازل معانا ولا ايه؟ لا مش نازل النهارده، طالع لايف على كده.